في يوم من الايام هتفتح عينك وهتلاقي البيت فاضي، لا في صوت يناديك ولا ريحة الاكل اللي بتحبها ولا دعوة بتخرج من قلب صادق بتقولك ربنا يسهل لك. ساعتها هتعرف يعني ايه كلمة كانوا، اللي كانوا بيخافوا عليك حتى وانت غلطان، اللي كانوا يزعلوا منك بس ما يعرفوش يناموا الا وهم راضيين عنك. احنا بنجري ندور على اللي بره وننسى اللي كانوا في اول الصف معانا من غير ما يطلبوا مقابل. الام مش مجرد حضن، دي باب من الرحمة، لو اتقفل مفيش باب زيه بيتفتح. والاب مش مجرد راجل في البيت، ده سند لو وقع حياتك كلها بتميل معاه. بس المشهد الحقيقي يبدأ لما يغيبوا، لما تسمع خبر يخليك تتمنى لحظة واحدة تقول فيها سامحيني يا امي، كنت نفسي اقول لك بحبك يا ابي بس خلاص الصوت سكت. والكلمة اللي ما اتقالتش بقت وجع بيسكن في القلب سنين. لسه عندك وقت، لو هم عايشين روح لهم، روح لهم بوس ايديهم، اسمع صوتهم، خليك حواليهم. ولو غابوا برهم بدعوة، بصدقة، بعمل طيب يفرح روحهم. البر مش كلمة، البر فعل. البر لما تتكلم بأدب، لما تسمعهم من غير ما تقاطع، لما تتحملهم في لحظة ضعف زي ما هم تحملوك وانت صغير.